الزول في الاول مرحبا يسون. السلام عليكم ما كتبغام قاعد نهضر في ديبريف في الماتش الله جاسكا كونطر ليكيب نشلغو من العيد. الا قد نخمم ديبريف هاكي باسكو الا قد نيكرا الشوال الحاجه تاع مزورو تي الا قد نيسي كو سي لا بروميير فيكتوار انا الله جاسكا سيكي كونطر لي شامبيونا سي لا بروميير فيكتوار دونك اساكي جو بونس لو كون نربح على اساكي جو بونس نتربح سانسيرمون لو كنا نتربح على ساكي جو بونس ولاش الماتش نربح ديسي لا فان دو سيزون باسكو الماتش بوساكي يسكند لي فيبلاس ليكيب لا جاسكا تم زوارو مي يسكند عندك لي فيبلاس ليكيب لا جاسكا دي شامبيونات الجزائر يفاس لي زادفيرسير ميغيني عند نزرا بلي 4 لي زيكيب زعما تاع تاع دوزيام ديفيزيون دونك مو تربح هضر ليكيب يقربن مليح راه غلو باش هاك خمام كاين الا قد تربح حظ دونك تلقى تم زوارو حاجه تاع مزوره تقدر قد نيسي ما نهضر في لا كومبوزيسيون ديكيب ندير ولا شونجمون بارسك راديكال سوا ديال الماس سوا ديال الميليو سوا ديال لاطاك ندير ولا مواقي ديال لاطاك ندير ولا الماس بومشرا لكود حراك حاجه كسوها من حاجه سجلتين ولا ندير ولا ديال لا ديفونس لا بروميير تيتولاريزاسيون طالح يقمر كان ساكيني ميات نظر في لاسابري طالح لكود قتال لابسونس نكروم بور لا دوزيام fois consécutive كروم كي سسبوندي نورمالمون بور 3 ماتش دونك سي بلو لوجيك هادي يلعب قتال سي تو طافي لوجيك يلعب قتال يجي النتيجه شحال يفردان طالح يدير ديفونس رومبلاسي دومبيا دي ثلماست نولا بلي لابسونس بن عبدي رومبلاسي بار حراك يدير لاطاك نولا مواقيت ديك شمن قم كان بن سايح قم كان بن ساحه لكذ منصوري ولا راسا كيني منصوري سسبوندي بن ساحه كي دي با كونفوكي الماتش كاين الحاجه اكس فرحان مليح الحاجه تاع مزورتي كي قد نيسي ذي لعب نزراوكم كي قد يضروا الماتش كي جو بونس الماتش كي فانم كي قد يضروا ليكيب نشلغو من العيد سي اون ايكيب اكلاف ناسكين بلا حداد بلا الامير دو جوار سي اس سي حداد ميليو ديفونسيف الامير اريير غوش ولا شي تنسقي اسينيسن هراري كلافن سور لو كوتي داروا واحد سو جميره راه ظلي نهضر في لا كومبو في لي سيستيم دو جون ليكيب كي دو جوار كسوا حداد كسوا الامير كي سون دي جوار زمانا خدمن دي سيستيم لا كونتر اتاك باسكو سي اشو كنغان ليكيب نشلغو من العيد سي اون ايكيب اكس ديفوندين يقلاب لا ديفونس دقيقه مزوروث اما دقيقه كاروث مي سي با اون ايكيب اكزمرن ما طفى بالون كونتر اتاك تروح يزميرا راس سوا سي 2 سوا سي النيميرو 3 زميرا تروح على لا كونتر اتاك اذا يجيني يغومبيشين ليكيب نشرو من العيد اتجيني ليكيب لا جاسكان ولا تمام دوزيام ميطون تقوم تجيني ليكيب لا جاسكان زرا بلي تماركي لا جاسكا وذا يجي دنيغ بلي ذي ديبي لا فيديو يجينا بلي مو تربيحه لا جاسكا الماتش يجيني لا جيكو تربيحه اوكان ماتش سكوساي الماتش بوساكي مو تربيحه وتربيحه اوكان ماتش باسكو نزرا بلي ليكيب كاينش لغو من العيد زمرت ديفوندي زمرت قيمر دفير زمرت تغلق لي سباس زمر اتومبيشي كو سوا دي كورنير لي كوفرون لي زاتاك لا جاسكا دي دو كوتي باسكو نوالا جاسكا بريمير طو ديكش من سريت مي ديكش من كلش مي تقوم تماركي زمرت اتناقش ولكن ميو زميرات تروح دير لا ديفونس على لاطاك يانش تاكيني مو زميرات تروح دير لا ديفونس على لاطاك ان سارتان مومون تقيمو توجور لا زونينك وتديفوندير وتسوفرير مليح دايور ذا كيف غادي كاين ساكين ما نوري لا بيرفورمانس جلوبال ليكيب لا جي اس كا الا قدني سنه شويه تم زواروث ترافال فاس اون ايكيب كي فاب qui n'est pas destiné à se lutter des championnats logiquement parce que قابل وتشري ليكيب نمشيو من العيد دي شامبيونات الجزائر ساعه الحاجه كونتر ليكيب كونتر شغل من العيد انا ريان كونتر لي زيكيب غيني مي ما نهضر في النيفو جو بونس شغل من العيد ما تنساش سكو جياسكا شغل من العيد قربنا تغري ولا جياسكا اوني تو طافي لوجيك في شغل غيني ما نوري سيكي لا بيرفورمانس داخل الستاد نف بلي ولاش ان فون دو جو ولاش اون ايدي دو جو سي فري يا دي باس يا دو جو مي ولاش لعب راك كيبوسينا دينا بلي ليكيب كي ميريتي تلعب في ليكيب كي ميريتي تربحنا ميريتي دمود خير
دونك ما نظر كان في لي توب لي فلوب الماتش كيني جو بونس بور اون فوا دو زعما دينيغ دوبوي شحال قلت من نخدم لي توب لي فلوب نزمر نساس دير لي توب ليكيب كومبليت جلوبال باسكو موثر في حال ساكي سا سري فريمون ان سكوندال بور ما بار كيني باسكو الماتش بوساكيني اون دوميناسيون توتال عندنا نظر دا في ليكيب نشلغو من العيد يك ديفوندين مي ويسعى راه اوكين شونس تروح دير لا ديفونس على لاتاك ما ريان فو اوفونسيفمون نشلغو من العيد ولاش اوكين اتاك نشلغو من العيد سي كوميم ديزيسبيرون ولاش و تيكزيستي نشلغو من العيد الماتش بوساكين دونك ما سعودناش تني لي شونس ما سعودناش تني لا دوميناسيون سو بالون بلا بالون tu es obligé تربح الماتش كيني بري ايفيدامون زمرنا دينين الغاشيه كاينين طالع حيتو طافي لوجيك ماركا البروميي ماتش ينس سي تري بون شوز بريمير تيتولاريزاسيون ينس مي الا قاد يكمل دي شغل كيني الا قاد يكمل دي لا تيتولاريزاسيون ينس الا قاد يكمل دي البروشان ماتش اسكو البروشان ماتش دي تيتولار كون ندوم بيا سي سا كيسيون امبوزي نكوني يقلق نولي باسكو البروشان ماتش كونتر غيليزان نزمر نعاود نولي الميم ماتش كل ماتش كاينين كونتر ليكيب نشلغو من العيد مي كوان داتي لا ديفيرونس قال الماتش كاينين نشلغو من العيد كي تا ماتش يقلق في قلق نخدم لي كيومي قلق نخدم انسرس الشغل باسكو لو بروشان ماتش كونتر ليكيب نغيليزان اسكو سا سير لا ميم شوز داك قلق دني اسكو سا سير لا ميم شوز باسكو ليكيب نغيليزان ميم ساس ديفوندي نضرب لي زيكيب كوا ديسنا ديزوزو اد غرقنت اد ديفوندينت هذا لافونت لا ديفونس مي هذه زمان نتا لاتاكينت هذه زمان نتا تخممت لي بروبليم اوفونسيف دونك كاس تي زميل ليكيب نغاليزانك تخمم لي بروبليم اوفونسيف سي سا لا كيستيون انا امبوزي كي الماتش كي بوسكي بور مون بار كيني لا فيكتوار سكي اللي تي بريسك ماشي كي امبورطونت لا فيكتوار بوسكيني مود لا فيكتوار سكيني نيرتي دي ديبي لا فيديو يجي مو تربح لا سكي وغالي من ما تربح اي حديث قياس مو تربح ضرا ساكي وضرا غير من ما تربحو باسكو الحوند لي ماتش لو اسما سي ار بي سي اس سي مولوديات وهران لو مولودي قربحنا كثوره المومون كي مد نخدم لا فيديو كي قربحنا كونتر السطيف انا زيرو والمولودي صرا في الاكستيريور صرا في 5 جويي افيك اون ايكيب جون افيك اون ايكيب يلعبنا بالون افيك دي جون بور لا بروميير فوا دوبي بلوس دو 15 ans صرا كونتر اون ايكيب ونسعر لي ستار ولوت يا سون اتراك لي ستار اسكو ساكين لي جون لا ريزيرف لعبه بالو دونك اسكو نكمل لا ميم ديناميك لا كومبو ساكيني سي دي بون جوار سي اون بون شوز لا فيكتوار تلها مليح اكتفك 3 بوان اكتفك لو ريتم بور سيرتان جوار مي و تكونفيرمي راه لو نيفو ليكيب وزمير غاد كونفيرمي على النيفو ليكيب فاش الغوم العيد سو ني با بوسيبل pour mon plan que nous merad confirmer sur la Guinée mais c'est une bonne chose d'un point de vue comptabilité 3 points اتروا شويه في لا زون ريكاب الحاجه العاليه قالك 11e c'est une bonne chose mais il a attentionner le prochain match غاليزان faut enchaîner c'est les 3 points d'un contre غاليزان parce que غاليزان تقدر ريسيفير à domicile c'est une équipe toujours compliquée اللي ونق ماركان كونتر غاليزان من ربح 1-0 le 1er نوفمبر الملك رايح ويدي يشفان ذا مالك رايح يقمر دونك كاسكو مالك رايح نزرب لي ولا شيت مي ماليش ماشي تسقي غادني مي اسكو يزمر لا جاسكا تكمل سريت ما كيني ولا اون دوزيام مي طون بن عبدي ديك شمن كوميم بن عبدي لامباكتين سي فان مليح باسكو صوت الشمط بن عبدي اون دوزيام مي طون اي غير تجي طاره بن عبدي يسعى البوانس بن سايح يسعى البوانس جاسكا نورمالمون اسكا ماركي بريمير ميطون نزرا بلي لقات ماركي بريمير ميطون مي نزرا بلي موث ماركاري بريمير ميطون سي اون بون شوز لا جاسكا باسكو نوريت كونت الاربعه في ماركا اون بريمير ميطون اون ايغاليزي سي دون دوزيام ميطون باسكو كوما استفريت ان ولا مشيت تكفى الماتش لا جاسكا كوما استفريت دونك دو بريفيرونس ماركا لا دوزيام ميطون اسكارد ليكيب ني ادفيرس الكوينس وسكارد سارد فاغ اتسيك تلعب اتسيك فوالا ديك نزما الدنيا ندي بريف مكي تسولي سبيسيال مليح سي ان ريزولتا زعما لوجيك ا 100% لا فيكتوار لا جي اس كا مي البروشان ماتش اللي ماتش هادي تدون هادي واعرن مليح مشيت لنا سي ار بي مولوديه
l'M C O, le C S C. C'est des matchs compliqués مليح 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 مليح. Donc faut toujours تسعود une analyse logique. إلا قرأت والي دينا بلي ساكين غازكا دينا دويني الهاوكي إن كان ديني l'analyse ينوا في ليكيب كان لا جاسكو تقرار ثورا هتسيديني لا فان لا فاز الي لا فان لا فاز الي اديني غنواجهو قلقنا نواجهو قلقنا تورو زمير غير السوجي باسكو اسكي ولا غانم يميل جوي تيتولير انديسكوتابل لا جاسكا نزراوك بلي غانم يلقى يلعب تيتولير انديسكوتابل لا جاسكا مي يلعب غير تيتولير انديسكوتابل لا جاسكا باسكو يلعب وين يلعب واقي وذاك يلعب نقوم كوانيس وساعه اللي فونس اسكي يغير لا بريمير ميطون يلا لعب اسكي يغير لا بريمير ميطون يلا الجو لانت لي زوكازيون لي زاليغا اي غير il est مواقي sur le côté il est غانم il faut dire les choses donc les deux joueurs à Guinée مواقي غانم il devrait être titulaire indiscutable de la GSK donc les deux joueurs à Guinée sont marginalisés تجي انت de côté ما فوضى الصح انا خسر دقيقه قمت هنا تنمرت نون ورث مليليت